ثلاثة بسرعة شوية، أربعة مع العد. أنا اسمي أشرف محروس محمد من الإسماعيلية. شهرتي بأشرف كابونجا. بدايتي في المصارعة كانت من حوالي 4 سنين بعد ما تخرجي من الجيش على طول، لأن كنت أنا بلعب جودو في الجيش، يعني في خلال يمكن شهرين بقيت خدت ثالث على القوات المسلحة. الجودو ده كان دافع اكتر ان انا اتعلم من المصارعه، خلاف عن كده ان انا اصلا بلعب مدرب كونغ فو، ماي تاي، شودوكاي، كيكوان، الالعاب القتاليه كلها. فكره ان انا اسس مصارعه المحترفين، طبعا احنا كلنا بنحب المصارعه، بنتفرج عليها، شيء باور عالي، شيء جميل جدا، شيء مش موجود في الساحه المصريه او العربيه. ابتديت اجمع لعيبه. انا طبعا كنت مدرب كونغ فو، بلف الجمهوريه باللعيبه بتاعتي وكده، فكان في بطوله معموله في القاهره، وابتديت اتعرف على ناس وبنات، بنتين وثلاث ولاد، خدتهم معايا. اول تدريبه ليا كانت في نادي الازبكيه. بعد كده الفريق اللي هو مكون من 2 3 اصبح دلوقتي معايا اكثر من 60 لاعب ولاعبه، معايا 2 من العراق وواحد من الهند. الاضافه ان انا كنت عامل صفحه اسمها مصارعه المحترفين EWR المصريه العربيه، مصارعه المحترفين EWR. دي اول مصارعه في مصر ووطن عربي والشرق الاوسط وافريقيا. عملت بطولات لحد دلوقتي اكثر من 18 عرض، على راسهم او افضل عرض عملناه لحد دلوقتي هو كان من حوالي 15 يوم، اسمه رويال ايجيبت، كان معمول في سرابيم اسماعيليه. بطمح انا واللعيبه بتاعتي ان احنا نبقى ناخد فرصتنا زي بره، ان احنا عايزين نوري شباب مصر، نوري العالم كله ان شباب مصر فيها اقوياء، لان اللعبه دي اساسا فرعونيه واحنا احفاد الفراعنه. فاللعبه كانت عندنا الاول وراحت، بعد كده برضه جت في ملعبنا ان شاء الله. بالنسبه لشد العربيات وقوات خارقه، انا الحمد لله اساسا عندي باور، الحمد لله بفضل من ربنا. بشد عربيات بانواعها لحد اخر حاجه شديت تريلا كبيره، وان شاء الله داخل اشد طياره باسناني مش باي حاجه ثانيه. معايا البنات برضه بدربها، البنات اللي معايا ايه وسماح وولاء، دول بقى لهم اكتر من 3 سنين معايا او 4 سنين. ابتديت ادربهم برضه على القوه البدنيه اكتر لحد ما ربنا كرمهم ان شاء الله. بقى ما شاء الله عليهم معروفين، بيشدوا البنات من عندي، بيشدوا بشعرهم، بيشدوا باسنانهم. وان شاء الله برضو بدخلهم موسوعه جينيس اقوى مرأة في مصر او في العالم ان شاء الله، شد يعني العربيات مثلا او كتله بالشعر وبالسنان باذن الله. زي انا برضو داخل برضو ان شاء الله ناويين احنا نشد طياره، فرب كريم ان شاء الله نعمل كده، هنشد طياره ونخش موسوعه جينيس.